اليوم قررت التحدي معكم ونشوف نعمل تحدي، يعني في 10 كيلو نعملها في 50 دقيقة. 1 كيلو خلصت، let's go. 2 كيلو خلصت، let's go. خلصت 3 كيلو، let's go. خلصت 4 كيلو، let's go. 5 كيلو، let's go. 6 كيلو، let's go. 7 كيلو، let's go. 8 كيلو راني داير فيها 43. Est-ce que لا نقدر 2 كيلو نديرها في 7 دقائق ولا لا؟ Let's go. 9 كيلو راني دايرها في 48 دقيقة. باقيت لي 2 دقائق، راني داير تحدي، راه باقي لي 2 دقائق، باقي لي كيلو تالي. Let's go. الحمد لله خلصت 10 كيلو في ظرف 52 دقيقة و39 ثانية. الحمد لله، أول مرة نعمل تحدي مع نفسي.